اليوم انا والوالدة فوق السطح، الاجواء الريفية الاصلية على اصولها. طبعا هذا دجاج، لكن صدقا الخلطة اللي حاطتها ما اعرف، يعني ما اعرف شنو اوصفها. يعني اللي راح يحل الدجاجة هي هاي الصلصة او الخلطة اللي هي سوتها. تحكي مكوناتها لو لا يمه؟ لو سر مهنة؟ تضحك، ما تقول، بس حطوا لايكات تعطيهم سر المهنة. شوف شلون يطلع هالشكل هاي. طبعا احنا فوق السطح، الاجواء هاي على وشك الغروب. هذا الشكل النهائي. طبعا هذا الشكل النهائي، لكن بعيدا عن الشكل، اقسم بالله اول مرة احس روحي ماكل دجاج على هذا الطعم الخرافي. والله طعم اول مرة بحياتي راح يعني ما استند بالدجاج. الخلطة اللي حاطتها لو تحط اي اكلة.